Salam alaikum, bonjour tout le monde, j'espère que vous êtes bien. Aujourd'hui, Inch'Allah, je vais vous montrer comment créer un script pour gérer des services dans un environnement open source. Inch'Allah, pourquoi on va déployer le script هذا بحكم التجربة ديالي في الدومين ديال l'administration système Unix وكاع les systèmes open source. بغيت نبارطاجي معكم إن شاء الله هذا السكريبت هذا qui permet de gérer les services installés sur votre poste. D'ailleurs, avant de commencer, خصنا نعرفوا شنو هو le problème exactement وعلاش داروا لي سكريبت. Le problème c'est que انا par exemple الا بغيت نطابي واحد لا كوموند في لا لين دو كوموند خصني كتاخذ لي الوقت بعض المرات وما كتخلينيش ندير حوايج اخرين. دونك انا هاد القضيه بغيت نوتوماتيزيها، بغيت ندير واحد لو سكريبت اللي نقدر مثلا نعيط ليه وقت ما احتاج بلا ما نحتاج انني نطابي لا كوموند مانيوالمون. دونك باغ اكزومبل غنختاروا مثلا لا جيستيون ديال لو سيرفيس كرون. و لو سيرفيس كرون سي كوا؟ هاد لو سيرفيس هذا هو اللي يبلانيفي لنا لي طاش d'une manière journalière ou bien annuelle. Donc ça dépend على le besoin. خلينا هاد ليكزامبل هذا سي جوست ان اكزامبل. نتوما في لا سوسيتي ديالكم المهم كنخدموا حنا بزاف ديال لي سيرفيس. دونك نتوما عندكم لو شوا لي سيرفيس اللي بغيتو ديروه في هذا لو سكريبت هذا تقدروا مثلا ديروه. حنا خلينا غير اكزامبل واحد، خلينا ليكزامبل ديال لو سيرفيس كرون اللي مانستالي عندي باغ ديفو في لو بوست. اول حاجه غادي نتكونيكتا بعدا بالروت. Voilà, on a déjà connecté le route, ça marche. Donc c'est très bien. Donc, بغيت نعرف le statut ديال le service cron. ندير la commande cron status. Ça marche? Status, pardon, status. Voilà, on dit entrée. Le service actuellement, il est arrêté. Donc, بغيت نديماري غادي ندير la même commande ولكن à la place de status غندير start. Maintenant, il est démarré. D'abord, بغيت نarrêter à la place de start غندير stop. Donc هاد لي كوموند بعض المرات كنطابيهم مانيوالمون كياخذوا لي الوقت. بعض المرات نقدر نعيط لواحد لو سكريبت هو اللي يقدر مثلا avec une seule clic ولا نطابي باغ اكزومبل غير واحد لا ليتر في الكلافي. نقدر مثلا نعرف لو ستاتيو، نقدر ندير لي ستارت، نقدر ندير لي ستوب بلا ما نحتاج انني نطابي لا كوموند مانيالمون وتضيع لي شويه ديال الوقت. حنا غتخلينا غير اكزومبل، اما كاينين بزاف ديال لي زيكزامبل اللي نقدروا ناخذ. حنا خدينا اكزومبل ديال كروم. دابا غنبداو نكريو لو فيشي ديالنا، لو فيشي سكريبت. الفيشي سكريبت احنا غادي نكريوه ان شاء الله، غادي نكريوه بلا كوموند جي ايديت وغادي نسميو لو سكريبت ديالنا manage par exemple cron. اوكي فوالا غادي تحل لينا هاد لي فيشي اون مود غرافيك. دونك غنبداو الان في لا كرياسيون ديال لو سكريبت ديالنا. اول لين غادي نبداو بها هي هاد لا لين هادي. كلشي كيعرف هاد لا لين، الا ما كانش هاد لا لين لو سكريبت ديالنا ما غيخدمش. دونك لونفيرونمون باش غادي يخدم لو سكريبت ديالنا ça marche. الان غنبداو بلا ديكلاراسيون ديال لي فاريابل. بيان سور هنا درنا 3 كوموند. درنا سيرفيس ستاتيو، سيرفيس كرون ستاتيو، سيرفيس كرون ستارت اي سيرفيس كرون ستوب. دونك درنا 3 كوموند. هادي 3 كوموند غادي نديكلاريو واحد 3 ديال لي فاريابل. الفاريابل الاول غنسميوه اكسيون 1 reçoit وغادي نديرو دولار ياك باردون دولار سيرفيس cron status. Ok, point virgule, entrée, action 2 égale dollar service cron start. Point virgule, action 3
reçoit dollar service cron stop. دونك هادو دي فاريابل اللي ديكلاريتهم في السكريبت ديالي باش غادي نعيط لهم من بعد. ابري غادي نكري واحد الفونكسيون وغادي نسميها باغ اكزومبل فون كرون، نسميها فون كرون. اوكي وغادي نحل واحد لاكولاد ياك، وغادي وسط هاد الفونكسيون هادي اللي غادي نعيط عليها من بعد غادي نكري واحد الفونكسيون واحده اخرى سا مارش، وغادي نديكلاري فيها واحد الفاريابل سميتو شوا اللي غادي نحتاجو انا من بعد، لانني غادي نكري واحد المنيو. هاد المنيو هو اللي غادي يعطيني لو شوا ما بين لي زاكسيون اللي غادي نحتاج انني نابليكي على هذاك لو سيرفيس. نديرو ان دونك لو شوا الاول غيكون الا كليكيت انايا على لا لتر ا ماجيسكول شنو غيطرا، غادي يمشي ايكو، غادي ندير واحد لا كومون سميتها ايكو، غادي افيشي ليا لو ريزولطا ديال باغ اكزومبل ديال لا كوموند الاولى اللي هي دولار اكسيون 1. وغادي نسد، غادي ندير 2 بوان فيرغول. الا وركت على لتر بي غادي يمشي غادي يديماري ليا لو سيرفيس. دولار action 2 point virgule. وإلا وركت على lettre C ندير écho dollar action 3. دو بوان فيرغول. دابا غادي نسد الفونكسيون ديال كيس، وغادي نسد الفونكسيون برينسيبال اللي سميتها فون كرون اللي غادي نعيط ليها من بعد، غادي نحتاجها. دونك انا باش نمانيبيلي هادشي كامل غنديرو في واحد البوكل كتسمى بوكل اون طونكو ولا طونكو. هاد البوكل طونكو غادي نحتاجها باش لو بروغرام ما يخرجنيش من لو سكريبت. دونك انا مثلا باقي ما عطيتوش لا ما باش انه يخرج من السكريبت، غيبقى ديما يافيشي ليا دي ميساج. اوكي دونك غادي نقول ليه طونك انا باقي ما كليكيتش على ولا طونك دولار شوا différent de la lettre culon اشنو غدير؟ غادي تقرا ليا شوا وغادي اكزيكوتي ليا لا فونكسيون اللي كرييت انا في الاول. وهنا غنديرو دون. دابا هادشي نورمالمون حنا باقي ما ساليناش السكريبت باقي كاع ما سالينا، خاصنا نديرو واحد لي ميساج باش نانديكيو l'utilisateur qui va utiliser هذا السكريبت اشنو خصو يدير باش لو سكريبت ديالو يخدم. دونك غادي نديرو ايكو وغندير واحد الميساج في الاول غنسميو باغ اكزومبل gestion du service cron. غنديرو بوان فيرغول ايكو دونك هنا جوست دي ميساج. الميساج نحاولوا نزوقوا واحد شويه ديال الزواق. اوكي فيرغول. دونك غنقولوا بان ايكو غنديرو ا par exemple état du service
cron écho B démarrage du service cron écho C arrêt du service cron. Ça marche. Donc فوالا انا دابا ساليت لو سكريبت ديالي دونك غادي نحاول انني فهمتي نحاول انني نصغر هادشي واحد شويه باش يبان بون affichage donc de toute façon pour essayer de نوريكم exactement le script ديالنا ديجا راه ساهله دونك ها حنا سالينا من لو سكريبت ديالنا فوالا. Donc, le script, c'est pour gérer d'une manière très simple, manuellement avec la commande sur la ligne de commande, créer le script. Donc, on a déclaré les variables. Ok, ça marche. Les commandes, c'est juste des messages qui affichent sur l'écran. L'utilisateur sait exactement. و ابري درنا هاد الفونكسيون هادي سميناها فونكرون وسط منها درنا واحد الفونكسيون اخرى سميتها كيس اللي غتجيري لينا فيها لي شوا ديالنا اللي غادي نختارو في السكريبت ودرنا واحد البوكل اللي غادي تجيري لا سورتي ديالنا من السكريبت. دونك غادي تبقى ديما هاد البوكل كدور طونك حنايا ما كليكيناش على لا ليتر كولون. دونك هنايا سالينا لو سكريبت ديالنا. دابا غادي نenregistrer le script وغادي نenregistrer plutôt le fichier وغادي نفيرميو le fichier. دابا حنا الان باقي كاع ما سالينا من الديبلويمون ديال السكريبت ديالنا. خصنا نيكزيكوتي واحد لا كوموند كتسميوها chmod-x على لو فيشي ديالنا اللي كريينا. ça marche مزيان. دونك باش نيكزيكوتيو لو سكريبت ديالنا كنديرو باش انا ما غاديش نورك على اونطري بيسكو انا ما بغيتش نبقى نطابي لا كوموند مانيوالمون. بغيت نكري واحد لالياس. هاد لالياس غادي نجي هنا في لو ديبي ديال لا لين وغادي ندير الياس باغ اكزومبل غندير لا لتر اس reçoit ولا égal. Voilà, entre les deux caractères que je viens de citer. Voilà, on va dire entrée. Voilà. Donc, un maintenant, par exemple, il a tapé S ou entrée. Voilà, le script exécute. Donc, il a ouvert sur la culon. Entrée. Je vais quitter le script. Now, on va exécuter le script. Voilà, how it execute. Ça marche. دونك هنايا عندي لو شو. دونك هنا نقدر سامحوني ما زدتش واحد لالين غادي نزيدها من بعد. هاد لالين هادي غادي نقول ليه فوالا غندير واحد كيتي. فوالا غادي ندير واحد كلير باردون ندير واحد donc je pense que voilà clear. voilà غادي نزيد واحد لا لين في السكريبت واحد لو ميساج اخر نزيد واحد لو ميساج هنايا غنسمي ايكو
basculant pour quitter le programme. exécute غادي enregistrer ونعاود نرجع le script ديالنا. Donc غنورك على S. Voilà. Donc je vais cliquer sur la lettre Q. Voilà. Je vais quitter. Donc الآن غادي نورك على نعاود عاوتاني exécuter le script. غادي نورك على la lettre A par exemple pour démarrer le script. Voilà, il est démarré. D'abord غادي نورك على B pour plutôt en fait pardon. Le A pour avoir le statut du service. Donc il est arrêté. Donc غادي démarrer, غادي نورك على la lettre B. Il est maintenant démarré. نورك على C pour l'arrêter. Il est maintenant arrêté. نعاود عاوتاني ندخل ليه باش نعرف le statut ديالو. نورك على A par exemple. نورك على par exemple le B pour le démarrer et C pour l'arrêter. Voilà. Donc هنا je vais quitter le script. Voilà. Donc كنتمنى هاد التوتوريال غادي ينفع بزاف ديال الناس اللي كيستعملوا هاد l'environnement open source. وان شاء الله غادي تشوفونا في فيديوهات اخرين ان شاء الله d'une bonne qualité. Je m'excuse pour en fait la qualité du vidéo. J'espère que le script غيكون بان لكم مزيان في هذه الفيديو. وما تنساوش صابوا واحد سبسكرايب وجيم باش نزيدوا مازال قدام ونعطيو مازال قدام. وشكرا على المتابعة.